الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 2 نوفمبر، لدينا الكثير من التطورات. قامت القوات الروسية بهجوم كبير على عدة محاور إضافة لهجمات أوكرانية، فأتمنى من حضراتكم متابعة الفيديو حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. سنبدأ بالهجمات الروسية التي شنتها القوات الروسية باتجاه أفدييفكا، تحديدا في شمال كراسنوريفكا، حيث تحدثت صباحا أن هذه المنطقة بكاملها كانت ضمن المنطقة الرمادية، فيما تسرع البعض بإعلانها مناطق سيطرة تحت السيطرة الروسية. طبعا أحبائي، الهدف من نشر هذا المحتوى وصنع هذا المحتوى هو تقديم الحقيقة للناس، الحقيقة الكاملة الدقيقة، والتي أيضا سريعة، ولكن يجب أن نكون دقيقين من الوضع، دقيقين من الحالة التي نعرضها. القوات الروسية كانت تخوض اشتباكات عنيفة مع القوات المسلحة الأوكرانية، تحديدا الكتيبة 207 مع الكتيبة 52. ضغط كبير مارسته القوات الروسية بهذا الاتجاه، تمكنت من ساعات المساء الأولى من تثبيت سيطرتها في هذه المناطق، فيما تبقت هذه المنطقة رمادية اللون لا تخضع لسيطرة أحد، ولكن تستخدمها القوات الروسية بمهاجمة مواقع القوات المسلحة الأوكرانية في نوفوكالينوفي وكيراميك. طبعا نذكر الدقة أهم أمر، إضافة إلى المعلومات المحدثة حتى اللحظة. تسيطر القوات الروسية على هذه المنطقة كما تشاهدون، فيما تبقى هذه المنطقة رمادية اللون، ولكن تستخدمها القوات الروسية في هجماتها. أما القوات المسلحة الأوكرانية فتواصل عمليات الضغط باتجاه شمالي كراسنوريفكا، ولكن المفاجأة كانت قيام القوات الروسية أيضا بهجوم مضاد سريع في هذه المنطقة للضغط على القوات الأوكرانية، دفعها إلى الانسحاب إلى المناطق الخلفية. في هذا الهجوم شاركت وحدات من اللواء 129 مع كتيبة 52، مجموعات منها طبعا، إضافة إلى مجموعات من اللواء 116. أما في محيط التيريكوم والمنطقة الصناعية كانت وحدات من اللواء 47 ووحدات من اللواء الأول اللذين تم استخدامهما من محور زابوروجي تهاجمان السكة الحديدية، مواقع القوات الروسية عند السكة الحديدية، وتسعيان لاستعادة السيطرة على المنطقة هنا. ولكن تبقى هذه المنطقة عند السكة الحديدية جزء منها خاضع للسيطرة الروسية، وجزء الآخر بمحيط التيريكون يخضع لمعارك لا يخضع لسيطرة أحد. إذا المعارك مستمرة. هو الأمر اللافت أيضا أحبائي كان محاولة تقدم القوات الروسية من محور فيسيلي بهذا الاتجاه، ولكن لم تبرز معلومات حتى هذه اللحظة. أما المعلومات التي تحدثت عنها منذ يومين حول تقدم القوات الروسية في هذا الاتجاه في المنطقة هنا وإمكانية سيطرة القوات الروسية على كامل هذا الخط تبقى ضبابية. المعارك صعبة، المعارك عنيفة، لم تثبت القوات الروسية حتى اللحظة سيطرتها في المنطقة هنا، لذلك لن أقوم بتعديل الخريطة إلا لحين أن أتأكد من ذلك كما عودتكم. إذا أما بخصوص منطقة المحجر هنا فسبق وقلت أن القوات الروسية سيطرت على هذه المنطقة. تسعى القوات الروسية للضغط من الجهة الغربية ومن الجهة الجنوبية لاستعادة السيطرة على هذه المنطقة، ولكن لا نتيجة حتى اللحظة. أما الهجمات الأوكرانية باتجاه بيرفومايسكي فلم تحرز أي تقدم أيضا. أما في الجهة الجنوبية فأقامت القوات الروسية تحديدا جنوبي مارينكا بعمليات تقدم باتجاه نوفو مخيليفكا، ولكنها لم تستطع تثبيت سيطرتها في هذه المنطقة. هذه المنطقة كانت تخضع لسيطرة القوات الأوكرانية، ولكن نتيجة التقدم القوات الروسية وصلت بعض القوات إلى مشارف نوفو مخيليفكا، اقتربت ولكنها لم تستطع التثبيت، فلذلك وضعناها ضمن المنطقة الرمادية، ولكن تستخدمها القوات الروسية حاليا في هجماتها باتجاه نوفو مخيليفكا، فيما تستمر عمليات استهداف هذه المنطقة هنا من قبل القوات الروسية. ضربات كثيفة مستعينة القوات الروسية بالدرونات تتعرض لها هذه المنطقة، تضغط القوات الروسية للسيطرة على هذا المكان المهم للتقدم من عدة محاور باتجاه نوفو مخيليفكا والسعي لتطويقها من عدة جبهات ومن عدة اتجاهات. إذا المعركة عنيفة باتجاه نوفو مخيليفكا. كما تذكرون بدأت هذه المعارك
تقريبا منذ أكثر من شهر بدأت هذه المعارك فيما كان الجميع منشغلا بمعارك زابوروجي وروبوتيني. كنت أتحدث عن هذا المحور كراسنوريفكا مارينكا ونوفو ميخايليفكا. أما في اتجاه كراسنوريفكا فلا معلومات جديدة حتى اللحظة. كان هناك أيضا تقدم للقوات الروسية باتجاه شمالي باخموت تحديدا. قلت لكم صباحا أن القوات الروسية تهاجم باتجاه بودانيفكا منطلقة من مواقعها قرب خزان بيرخيفكا وانطلاقا من ديبوفو فاسيليفكا. استطاعت القوات الروسية إحراز تقدم في هذه المنطقة كما تشاهدون اللون الزهري، يعني تقدم للقوات الروسية. سيطرت القوات الروسية على هذه المنطقة وتواصل عملياتها، وتقلصت سيطرة القوات الأوكرانية. طبعا أحبائي اللون الأصفر يبرز ما سيطرت عليه القوات الأوكرانية منذ بدء الهجوم الأوكراني المضاد في 3 و4 من يونيو. أحبائي لا تنسوا الانضمام إلى القناة، لا تنسوا الاشتراك بالقناة، اضغطوا على سبسكرايب لتنضموا إلى القناة وتتابعوا الفيديوهات دائما. أما في الجهة الجنوبية من جنوبي باخموت تواصل القوات المسلحة الروسية عمليات الضغط باتجاه مواقع القوات المسلحة الأوكرانية. كانت القوات الأوكرانية تسيطر على مساحة كاملة بهذا الحجم، ولكنها تقلصت نتيجة الضغط الروسي. فضلت القوات الأوكرانية الاحتماء بأحزمة الغابات في المنطقة هنا، لذلك تقلصت واستقرت هذه المجموعات هنا بعد السكة الحديدية. تريد وترغب القوات المسلحة الأوكرانية وتعمل على طرد القوات الأوكرانية إلى خلف السكة الحديدية لإعادة استجماع قواتها ولتصل مجددا إلى منطقة السكة الحديدية. أما القتال في أندرييفكا فما زال شرسا، المعارك مستمرة، ضغط كبير تتعرض لها القوات الروسية في هذه المنطقة. الطرفين يضغطان على بعض. تسعى القوات الأوكرانية لتحقيق خرق للوصول إلى خط الإمداد هذا باللون الزهري لتصل إلى باخموت والتقدم أكثر فأكثر باتجاه العمق السيطرة الروسية، ولكن حتى اللحظة لا جديد في هذه المواجهات. أيضا الأمر اللافت أحبائي أن القوات الروسية منذ منتصف اليوم انطلقت بهجمات جديدة باتجاه سينكيفكا. كان هناك محاولات ضغط كثيف للقوات المسلحة الروسية باتجاه سينكيفكا. استهدافات كبيرة كانت تطال مواقع القوات المسلحة الأوكرانية في هذه البلدة. تريد وترغب وتعمل القوات المسلحة الروسية على استعادة السيطرة على كامل هذه المنطقة الرمادية وإعادة تفعيل عملياتها. كذلك أمر كما شرحت صباحا أن القوات المسلحة الروسية تواصل عمليات الضغط باتجاه إيفانيفكا، تحاول تطويق إيفانيفكا من الجهة الشمالية ومن الجهة الشرقية. كذلك تسعى للسيطرة عليها ولاحقا تطويق سيليفكا وكوتلياريفكا من عدة اتجاهات. إذن العملية مستمرة، علينا انتظار ما الذي سيحصل لاحقا. أما في محور جنوبي أو تحديدا أوغليدار في المنطقة هنا كان هناك عمليات ضغط عسكرية روسية باتجاه أوغليدار، تحديدا باتجاه ما سيطرت عليه القوات الأوكرانية منذ فترة. تضغط القوات المسلحة الروسية اتجاه هذه المواقع. كانت تتعرض القوات الأوكرانية في هذه النقاط لضغط كبير، لقصف كبير من قبل القوات الروسية، ولكن حتى اللحظة لم يتم تأكيد إحراز أي تقدم للقوات الروسية. أما في محور جنوب دونياتسك في المنطقة هنا كان هناك عمليات عسكرية كنت قد تحدثت عنها أن الطرفين سيبدأان عمليات عسكرية باتجاه المنطقة هنا. قامت القوات الروسية من الفوج 433 والفوج الثالث مع قوات من البحرية الروسية، طبعا هي قوات بحرية جميعها، تضغط بهذا الاتجاه وسيطرت على هذه المساحة باللون الزهري. إضافة لذلك تواصل العمليات العسكرية يعني يجري عمليات عسكرية إضافية في اتجاه يوروزين، في اتجاه ستارومايورسك، وفي اتجاه بريوتني، ولكن مناوشات فقط لم ترتقي إلى مستوى عمليات تقدم. أما باتجاه زابوروجي فالمعارك مستمرة. سعت القوات الأوكرانية طوال اليوم لضغط باتجاه نوفو بروكوبيفكا، ولكن لم تستطع القوات الأوكرانية التقدم. تعرضت لخسارة عدد من دبابات ليوبارد، كان هناك حديث عن دبابة أو دبابتين ولكن لم أتأكد من ذلك. أما القوات الروسية فتعرض بعض جنودها سقط بعض جنودها قتلى نتيجة الضربات الأوكرانية. طبعا تسعى القوات الأوكرانية في هذا المحور لضغط كبير، إلا أنه تستطيع فقط عمليات قدم صغيرة، تحقيق عمليات قدم صغيرة في هذا المحور. أما في اتجاه خيرسون فالعمليات العسكرية مستمرة ولكن دون أي جديد، سوى أمر واحد فقط، هو أن بعض المساحات في المنطقة هنا تحولت إلى رمادية وتقلصت مساحة السيطرة
الأوكرانية في هذه النقطة. إذا أحبائي هذا كان كل شيء حتى ساعات المساء. أي جديد سأوافقكم به، كل ما عليكم فعله هو الانضمام إلى القناة، ولا تنسوا الدعم المادي للقناة. هذه قناة مستمرة بدعمكم ماديا، التفاصيل موجودة في الديسكريبشن الخاص بالفيديو. وإلى اللقاء بفيديو آخر. شكرا لوقتكم، لمحبتكم وثقتكم، وداعا.